بنات، تعرفي شنو هاي؟ Oh my God, this is Barbie ice cream. Oh my God, I love it. I'm gonna try this one because, oh my God, this look very very tasty. Look at it, guys. يلا خلينا نجربها. Oh my God! Look at what, oh my God, this look very nice and very tasty. Look at, guys. Look at this pinky Barbie. والله كتبونا بالتعليق، راح تطلع شكلها طيب وتطلع شكلها جميل لو لا؟ هسه اللحظة الحاسمة، راح نفتحها ونشوف. يلا عدوا ويانا، واحد، اثنين، اثنين، ثلاثة. ثلاثة. يا الله، خلينا نشوف شكو. Oh my God. ما بسرعة انفتحت. تن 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 تن. اوه، هاي شوفها. Oh my God. هاي شنو؟ ايش حاطين بيها؟ My better. Look at my هاي it's my ice cream. This look better. تن تن. هاي شنو مغطاية بشنو هذا؟ This is chocolate. This is Chocolate? like pinky chocolate. This is original Japanese ice cream. ايه، يعني هذا يابانية. شوفوا، كل شيء بالياباني مكتوب. حتى الجهة الثانية. فما نعرف ايش مكتوب، بس هي مال Oh my باربي. God. Okay. يلا. Cheese. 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 جد والله حيل طيبة. انا ترى مو من النوع اللي احب الايس كريم. Oh my حيل طيبة. God. Look at mine. Oh my God. This look very tasty. باعوا باعوا داخلها. ما اعرف اذا قاعد تشوفون. Oh my God. What are you doing? اوه، شوفوا داخلها، شوفوا هاي حاطين ايش بيها. هذا عسل ما شنو هذا اصفر. This is lemon? Yeah, this is lemon. ليمون بالعسل هذا، شوفوا. ليمون بالعسل، وهنا كاكاو، وهذا Love it. Oh my هذا God. شوكولات يمكن بني. It's very شوفوا tasty. داخلها بني. Good wine. This is chocolate. هاي شوكولات. This is شوف real chocolate. chocolate. This is milk chocolate, yeah? مهم. Love it. Oh my God. It's very tasty. I'm gonna eat this ice cream every day. This is pinky chocolate. What? You wanna eat mine? You're jealous. والله ليش ما الوحيدة مكسورة؟ لا، ما تتكسر. شو بالله، شنو هاي مالتش؟ بكرة. Easy. Look at what he doing. What he doing? Are you بس مالتي serious? مكسورة، خل مالتها هي. انتم مجربيها هي هاي مال الايس كريم مال باربي من اليابان؟ مجربه يكتب لنا. عربي ياكل ايس كريم، اجنبي ياكل ايس كريم. شوف الاجنبي شلون ياكل والعربي شلون ياكل. دائما العرب عكس. العلبة تيجي بيها ست قطع. اللي يعرف ياباني يقدر يترجم لنا المكتوب ولا؟ لا. طلعت بالله يمكن عندهم اكثر من وحده، تختلف الطعم. I love this dress and the hairstyle. Did you like it, girls? I love it. بنشوفكم فيديو جديد. See you next time.